حنا الشعب الوحيد في العالم اللي عنده الدور في الظهر، وعنده العقل في الدرسة، وعنده الماء في الركايب، وعنده الغاز في المصران، وعنده الفقر في الدم، وعنده صوت الجيران في النهار، والعقيدة في la mairie، والطلاق في دار الشرع، وتبسبيس في الزنقة، المقابرات في الزنقة، تلصق فيه العلقة تقولو غي تديني ولا نقتل روحي غي هي. وش تكي؟ وزيد تلبس لك المزير في رمضان، جلابة مزيرة، سروال مزير، maquillage complet، وتتمشى شعر مطلوق. اش تخليتي؟ اش تخليتي؟ لا كي فاطرة لا كي تفطري في عباد ربي. قولي لي، ما تقوليش نتوما علاه تشوفوا شابين نغطي عين وندير عين. بيديروا لك النواظر تاع الكسوف، يقعدوا يدوروا بها تيولوا يدحسوا. انتيا استطري روحك، مين يجي الفطار روحي ديري رايك. كنتو شويه، من جا رمضان زدتو كاع كملتو. ومالك يعرض الازياء في الزنقه وقيله ولا في السوق تاع الخضره، ولا يديروا هكا يتمشوا على صبعيهم ويطيح.